اللطف يا ربي، ما فهم شيء يتكل ملا وضع. واحد الحرام فيش تعمل غاد؟ قطع يا مزمر. يا أمي، أمي، يا أمي. صحيت يا أمي، يقتلوا. ليه بالله، ليه يا ما سيبني سيبني. علاه تحب تقتل لي ولدي؟ نكرهكم نكرهكم، تقزوا مخيبكم حاش خليقة ربي. مالها باش نقصف لك شبابك. صباح الخير. قطع يا مزمر.